اليوم غادي نوريكم طريقة تركيب الرابوز ديال الدروج الروز بطريقة احترافية، خطوة خطوة، باش حتى المبتدئين يقدروا يتبعوها بسهولة. الفيديو ديالنا غادي يكون تعليمي واحترافي وفيه استعمال ذكاء اصطناعي باش نسهل الفهم ديالكم ونوريكم التفاصيل الدقيقة لكل جزء. أول حاجة خاصنا نفرقوا بين الرابوز المفتوح والرابوز المغلق. الرابوز المفتوح فيه جهة ميزان، يعني مستوية ومضبوطة، والجهة الثانية خاصها تتلاقى مع الجهة المقابلة ديالو اللي غادي نسميوها أخوه. التركيب ديالو كيحتاج دقة وقياس مضبوط باش تكون النتيجة متناسقة وجميلة. الرابوز المغلق كيكون العكس، الربط ديالو مختلف شوية وما كيحتاجش نفس الطريقة ديال الالتقاء مع أخوه، ولكن ضروري دابا نعرفوا الفرق باش ما يكونش الخطأ. دابا غادي ندوزو للخطوات العملية. تحضير الرابوز. قبل ما نركبوا أي جزء خاصنا نتأكدوا بالميزان ديالنا باش يكون كل شيء مستوي. هنا كيجي دور الذكاء الاصطناعي اللي غادي يعاوننا نفهموا النقاط المهمة ديال التقاء الأجزاء بدون أخطاء. التركيب. نبدأ بالجزء اللي كيبان فيه الميزان.